Jasim Tube, Jasim Tube, Jasim Tube. السلام عليكم، معكم جاسم قناة جاسم تيوب اتش دي. طبعا اليوم بسوي لكم سلايم تشالنج، وبس راح نحتاج شيئين اللي هو الجلو والبيرسيل. شوفوا راح تحتاجون هذا النوع والجلو. انا عشان ما افشل راح اجرب مع الصغير اول شي، فخلينا نجرب الصغير. خلينا نشوف. اخذ الجريدة تحت عشان ما يتوسخ المكان. سلايم على الكاميرا. باي. تحطون وايد، يعني لا تحطوا للنهاي، حطوا شوي عشان ما يخترب. توسخ المكان. بروح اجيب كبش او باج. البرسيل يصير مني قاعد اشوف. دي خليت اخلط بعد. لا فانا شوفوا قاعد اخلط، شوفوا هذا.
الإيد. هالمكان نظيف، فبشوف إذا يوسخ المكان ولا لا، لأن يمكن لأن هاي المكان أصلا وسخ من البداية عشان شي يوسخ وايد، فيعني شي يعني ما أعرف إذا تقدرون تشوفونه ولا لا. خلي أخلط زيادة. الحمد لله صار ما فشلت. نجرب مع الكبير. جلب خليه يودي. كامل. طيب يكون أحلى. ثرتو ما راح يصير معاكم. ثانية زيادة. سوري ما أشفي. المهم اللي سويته اللي بالساعة، إذا لما أخليه يذوب أو لا طلع ما يذوب. قاعد يصير معانا بس زيادة، لأن شوفوا
الأرض. هذا يدي قاعد يتوسخ المكان. قاعد يصير له الجريدة تحت كبار خالك بس بعد قاعد يطيح في الأرض. معاه شلون بلعب؟ إذا مثلا بيلعب في الليل ألعب شي صخ إيدي. الحين وأنا ألعب في إيدي شه. قاعد يصير الحمد لله. بس حط زيادة بارسيل لأنه يمكن حطيت وايد شوي، فبجرب أحط زيادة شوي بشوف إذا بيصير أو لا. لما سويت شوفوه صار سلايم كلها وايد، لأن إذا حطيته وايد ما راح يصير. فيديو عشان بس اللي معاي في المدرسة أفكهم، لأن دايما يقولوا لي سوي تحدي السلايم سوي تحدي السلايم. شنطة مدرستي بعد. باي. المهم مثل ما تشوفون الحين عندنا سلايم
هاي تحدي السلايم، وإن شاء الله يعجبكم الحلقة، ولا تنسون تضيفوني في سناب شات انستغرام below. Have a nice Friday. Bye.